السلام عليكم غزالات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم جيدة. رجعت لكم فيديو جديد ويكون هذا هو اخر فيديو ان شاء الله في الفيديوهات ديال السفر لمدينة اكادير. ف هذا النهار هذا ان شاء الله غادي نشاركوا معكم من الصباح. كما شفتوا اللقطات اللي في الاول هادو كانوا ليلة قبل هذا النهار اللي كنصور لكم، كنا دوزنا النهار كامل في la plage. كما عارفين من نهار مشينا وحنا غير في piscine، فبغينا نبدلو شوية ومشينا la plage ديال اكادير. وهذا الصباح هذا ان شاء الله شدينا الطريق باش غادي نمشيو لتغازوت. بطبيعة الحال ضروري نشوفوا les régions اكادير كيكون فيهم des plages لي زوينين ومناظر لي زوينة. ف voilà هنايا كنا وصلنا لتغازوت. كنا بغينا نباتو ولكن جينا كنسولو لقينا اولا الدنيا عامرة وما عندنا ما غادي زعما ما عندنا ما غادي نشوفو تما، يعني معروف تما غير ب la plage. فنهار واحد كافينا، مشينا الصباح بكري ما رجعنا حتى العشية، فالنهار كفانا دوزنا النهار ديالنا مزيان صافي ورجعنا l'hôtel. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على الكرا بشحال في تغازوت، فكاين ب 800 درهم. هادو هما الاثمنه اللي لقينا، 800 درهم الليلة بطبيعة الحال. ف voilà هنايا صافي جينا la plage. كنا جينا بكري حيت عرفنا بلي كاين المشكل ديال الطوموبيل، ما كيلقاوش فين يباركيو، فمشينا بكري ورغم ذلك لقينا المشكل فين نباركيو الطوموبيل. ف heureusement اللي لقينا واحد البلاصة، فصافي باركينا الطوموبيل ونزلنا. دابا حنايا غاديين la plage. كما كتشوفوا راه الدنيا باقا خاوية. بلاج ديال تغازوت اللي نقدر نقول لكم عليه هو انه بلاج نقي زوين. بالنسبة اللي عنده وليدات صغار ما يخافش، يعني ما كاينش هذوك الامواج اللي كبار بزاف، يعني هذوك كاين الماج ولكن صغيورين، وحتى ال niveau ديال الماء ما طالعش بزاف، يعني ما غارقش بزاف. خاصكم تدخلوا بزاف باش يلاه يوصل لكم الماء لواحد ال niveau. فبالنسبه اللي عنده وليدات راه مزيان ليه هاد البلاج، وكذلك من ناحية النقافه راه الماء ديالو صافي ونقي. فغير الناس الله يهديهم خاصهم ما يرميوش الزبل وصافي. فهنايا بطبيعة الحال جينا قلبنا على parasol والكراسه كيغليو بلا قياس صراحة، زايدين فيه. وكما كتشوفوا هاد l'espace كله مستغلينه كما كتشوفوا ب les parasols والكراسه، فمستغلينهم الناس ديال المنطقة وتيكريوهم. فإلا بغيتي كاع تحط انت ال parasol ديالك خاصك ترجع للور باش تلقى بلاصة. فالمهم هنايا من بعد ما جلسنا جاو كاينين هاد صحاب الجمال كيدوروا، الا بغيتي يدير بك واحد ال tour في la plage بالجمل. فجربته صراحة expérience زوينة. ما عمري ركبت في الجمل، كنت نخاف، ولكن اليوم زعمت وركبت فيه وصراحة كانت expérience زوينة. كيدير بكم واحد ال tour غير صغير. بالنسبة للثمن ف 30 درهم الواحد، 30 درهم الواحد. وانتم واش طارتكم ردوا البال حيتاش راه كيزيدوا في الثمن بلا قياس. هنا صافي كنا سالينا، عملنا دوزنا النهار مزيان، كان قريب يديشارجا لي التليفون، داكشي علاش ما صورتش بزاف. هنايا مشينا تغدينا، ملي كنا غاديين خديت خبز ديال تافرنوت ولا je sais pas شنو سميتو، تافرنو ولا تافرنوت، المهم ما عمري جربته وقلت ضروري نجربو. صراحة جاني انا عادي، الناس يقولوا فيه واحد le goût في شكل وهذا، ولكن انا جاني خبز عادي ما عرفتش علاش. فالمهم هنايا كنا غاديين الاغروض. مادام جينا كاين يعني ما كاينش الطريق بزاف، واش شي نص ساعة ولا ثلث ساعة ما بين تغازوت واغروض. فمشينا ليها. اغروض حتى هي واحد ال village اللي صغيور وزوين زوين، معروف بهذوك الديور اللي ملونين، يعني ما كيسميوها مدينة الالوان. حتى هي ما بتناش فيها. بالنسبة للاثمنه ديال الكرا فراها بحالها بحال تغازوت، تيبقى الثمن ما بين 800 درهم 1000 درهم على حسب يعني الدار كيف دايرة اللي غادي تكريو، واش كتشوف في la plage ولا ما كتشوفش في la plage. يعني كاين بزاف ديال les conditions اللي كيساهموا في الثمن. ف voilà هنايا صافي مشينا الاغروض، غادي نتصوروا فيها بطبيعة الحال، ناخذوا تصويرات، نشوفوا المدينة كيف دايرة اولا ال village كيف داير. فهنايا صافي وصلنا. غادي ندير بكم واحد الجولة في اغرود. بالنسبة la plage ديالها حتى هو من بين les plages اللي زوينين اللي تقدروا تمشيو دوزو فيهم النهار ديالكم، plage اللي نقي وزوين. فهنا غادي نمشيو، غادي ندير بكم واحد الجولة في مدينة اغرود اولا في village اغرود، وغادي نرجع معكم. Voilà البنات، كما شفتوا اغرود حتى هي من بين البلايص الزوينين اللي تقدروا انكم تمشيو ليها. هي village صغير ونقي كما شفتوا، الناس بشي حاجة اللي بسيطة قدروا انهم يخليو من ال village ديالهم يعني وجهه سياحية. فبالنسبه لاغرود ما كانتش منين مشينا ليها ما كانتش عامرة بزاف، وحتى البلاج ما كانش عامر بزاف. فصافي حنايا غير درنا هكايا بين الزنيقات ديالها، خدينا تصاور اللي جاو زوينين بزاف صراحة، واحد المنظر هذوك الالوان كيعطيو التصاور واحد الشكل اللي زوين. فهانتوما كما كتشوفوا كلشي قدامكم، la plage راه خاوي ما عامرش. وهنايا صافي من بعد ما درنا هذه الجولة صافي جلسنا شوية بطبيعة الحال ومشينا، حيت باقا تبعنا الطريق وخاصنا نمشيو نشوفوا شنو لقينا هاد العائلة ديال les cochons. صراحة اول مرة غادي نشوفوا en direct، يعني كاينه العائلة مع وليداتهم. هنايا مشاو دازو من قدامنا من قدام الطوموبيل ومشاو غاديين كيقلبوا على شنو ياكلوا. وشوفوا تاني من جبنا الدورة لقيناهم ما عرفت شنو شفروا غاديين كيجريو، والله الا واحد المنظر زوين وكيقتل بالضحك في نفس الوقت. فهنايا صافي غادي نشدو ان شاء الله الطريق ديالنا باش غادي نمشيو، خاصنا نتعشاو وندوشو وبطبيعة الحال نجمعوا حويجاتنا، حيت ان شاء الله غادي نشدو الطريق الغد ليه باش غادي نمشيو في حالنا، نرجعوا في حالنا للدار. صافي العطلة دغيا سالات. صراحة ملي كيكون السفر ما كتحسش بالوقت، دغيا كيدوز الوقت. ما عرفناش صراحة 10 jours اللي دوزنا ما عرفناهاش كيف طارت، دازت زوينة، expérience زوينة، شفنا بزاف ديال الحوايج، شفنا ناس جداد، شفنا بلايص جداد. فان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله منين نمشيو لبلاصه اخرى ضروري غادي نتشارك معكم les bons plans، غادي نتشارك معكم les prix كيف عودتكم دائما. وراه كاين مجموعة من الفيديوهات في القناة اللي كنمشي لاي بلاصة كنتشارك معكم الاثمنه، كنتشارك معكم les bons plans في داك البلاصة اللي مشيت ليها، كنتشارك معكم كذلك شنو هما الحوايج اللي تقدروا ديروا منين تمشيو لهاد المدينة ولا. المهم فهنا كما شفتوا تشاركت معكم اللي مشينا تعشينا غير على برا، حيت الوقيته ديال العشاء في l'hôtel غادي يكون فاتنا بطبيعة الحال. ومشينا صافي نعسنا هذا الصباح، خرجنا فطرنا على برا، ودابا شادين الطريق للمدينة ديالنا بطبيعة الحال. وكنقول لكم الى اللقاء. اللي ما مشاركاش في القناة تشترك، تفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. الى عجبكم الفيديو بطبيعة الحال خليو لينا les j'aime ديالكم، les commentaires زوينين ديالكم، ما خاسرين حتى شي حاجة. j'aime راه ما عندها ما غادي دير لك، يعني غادي ديري j'aime الى عجبك المحتوى بطبيعة الحال، وهذيك فقط للتشجيع باش انني نعطيكم فيديوهات جديدة ومعلومات جديدة. وكنضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله.